Salut tout le monde, bienvenue sur ma chaîne Léna Bougette. Voilà, aujourd'hui je partage معاكم la recette d'un gâteau sans cuisson, très simple et surtout rapide à faire. ما تسحقوش بزاف المكونات. Donc نسحقو un paquet تاع biscuits, biscuits simples. انا خديت le petit beurre. Il faut le mixer حتى نتحصلوا على une poudre. أنا هنايا ma fille elle voulait participer donc خليتها درناه مع بعض هكذا بلي برك بصح دو بريفيرونس سي الميكسور ثانية ولا زوج خلاص رحيتوه. فوالا هنايا بعد ما رحيناه مليح مليح كيما الغبرة هنا راح نضيفو عليه 3 حتى 4 ملاعق كبار تاع زبدة دائبة 3 jusqu'à 4 cuillères à soupe du beurre fondu. شوفوا نتوما كي تخلطوه لازم تحصلوا على خليط هكا يقدر متماسك. Donc voilà, on va ajouter le beurre fondu pour avoir une pâte. Une pâte, voilà هنا بنتي فوالا تعاون حابة دير دونك فوالا سعفتها. وهنا جي اجوتي ضفت عليه 3 ملاعق كبار تاع الكاكاوات غريي محمر يا البنات ومرحي. هذا باش ينديرلو مذاق شباب بالبزاف للكاتو تاعكم. دونك جي اجوتي 3 cuillères à soupe لا بودر كاكاوات غريي. هنا راني نخلط ومام طون راني ندوق باش نشوف يعني الطعم هذاك تاع الخليط كيفاش جاي. دونك 3 cuillères à soupe سي suffisant. دونك هنا نخلطو نتاني مليح مليح الكاكاوات هذاك مع البسكوي. ومن بعد on va mettre tout dans un plat. هنا البنات دو بريفيرونس il faut mettre un papier de cuisson من تحت البلا تاعكم قبل ما ديرو الخليط. انا ما درتش حتى رحت نقطعو باش حتى رحت نحيه باش فقط بلي ما درتش لو بابيي. فوالا دونك هنا faut bien étaler la poudre du biscuit. لازم تكون يعني الطبقة هذه تاع البسكوي متساوية في كل الأطراف. يعني نحاولوا يعني يكون بيان دخوات على كوش هذيك تكون بيان ليس. فوالا نعمسو عليه هكا افيك اون كويير et وراح نديروه في الفريغو باش يشد روحو. ولا ما عندكمش الوقت vous pouvez le mettre au congélateur pour qu'il tient vite vite. هنا j'ai préparé le chocolat donc j'ai pris Milka elle est trop bonne هذه la boîte. نزيد عليها ملعقة صغيرة تاع الزبدة وذوبتها وخليتها تبرد. entre temps j'ai préparé ma crème. عندي نسحق 250 grammes de mascarpone bien froid, 40 centilitres de crème entière bien froide. bien sûr le bol لازم يكون بارد هو ثاني ديرو في الفريغو هكا باش لا كريم تاعكم تطلع لكم مليح مليح مليح. هنايا كي خلينا اون ليسي الشوكولا غفوادير انا راح نطلعو لا كريم تاعنا. voilà. ثاني de préférence faut prendre un bol plus grand. voilà moi ça y est c'est trop tard j'ai commencé à mélanger. voilà وفقت بروحي بلي le bol il est petit, un peu petit, il est un peu juste, c'est pas petit. voilà هنا طلعت لا كريم تاعي براسك بقالها غير شويه. راح نضيف عليها هذيك الشوكولا 200 غرام شوكولا ميلكا راح تندلها ان تري بون غو. سي بور سا جي شوازي ميلكا. vous pouvez prendre اي شوكولا عندكم ماهوش يعني شرط. فوالا نخلطو مليح مليح. لا كريم تاعنا راح تطلع وتشد في روحها. هنا نحبسو الخلط وحركتها بلا سباتشو هكا برك وخرجت هذاك لو بلا تاع البسكوي كيما شفتوه شد في روحو في الكونجيلاتور يبس لي بالخف. سي بور سا قلت لكم ما يشدش الوقت هذا الكاتو سي ان ديسير فريمون ساهل وبنين بالبزاف. هنا لا كريم تاعي راح نيطاليوها هكايا في كل الجوانب نديرو طبقة متساوية. وهنا راح نرجعوه للفريغو نخليوه 1 heure. Mais vraiment, si vous êtes pressé comme moi, je les mets directement au congélateur un quart d'heure. شد فيه روحو. ومن بعد درت شوكولا 100 غرام دو شوكولا ذوبتها في الميكرو. زدت عليها شوية تاع الزبدة
وخليتهم يبردوا تاني غير شويه باش نضيفهم على لا كريم. faut pas mettre chocolat chaud sinon la crème تاعكم راح تذوب. فوالا هنا نيت عليها هكذا برك ماشي يعني مهم راح تخبيو كاع لا كريم لا لا، وزدت عليها شويه تاع البيستاش من فوق. نتوما تزيين اختياري من عندكم. دونك فوالا لو غاتو تاعنا واجد. من بعد هذه المرحله راح نرجعوا للفريغو باش يشد روحو. فوالا حتى تشوفوا لا كريم شاده في روحها، وهنايا راح تخرجوه وتقطعوه كيما حبيتو الشكل اللي حبيتوه. دونك فوالا لو غاتو تاعنا واجد في ميم با نص ساعه، يعني ما درتكوش درتو ليه في الفريغو في الكونجيلاتور، جاني ساهل بالبزاف. دونك نقول لكم من عجبتكم الفيديو هذه ديروا الاشتراك واعجاب للقناه. à la prochaine.